واحد كتب يقول عبد الأمير الرباعي شقيق موفق الرباعي كان يشغل منصب مدير عام الإدارة والمالية في الأمن الوطني. بفضل شقيقه وهو خريج زراعة قام بسرقة 16 مليار دينار وحكم غيابيا 15 سنة. وموفق الرباعي الآن في جبهة الإصلاح ضد الفساد والمحاصصة. شلون هاي؟ الفساد مستشري في أركان الدولة العراقية. تضحك أخي أستاذ محمد، هاي القضية من ألفها إلى يائها يعني فبركة ليس لها من الصحة أدنى شيء. يعني الآن يعني الفساد مو بس صاير، شوف يا أخي أستاذ حيدر، مو بس صاير يعني تمأسس، صار مؤسسة بداخل الوزارات. لا، إنما صار قبحي، يعني يقول له أنه أنا شنو حصتي. هذا هكذا. هسه ما قلت لي هو يقرب لك لو ما يقرب لك؟ إيه لا شقيقي، العامل المهم في الفشل والإخفاقات هو النخبة السياسية الحاكمة. طلعوا بها ناس حرامية سراق في الليل والنهار، حواف. هذا هكذا. هسه ما قلت لي هو يقرب لك لو ما يقرب لك؟ إيه لا شقيقي، شوف هاي المسائل مال يعني القرابة. يعني ابن نوح يقول له الله عز وجل انه ليس من اهلك. زين. انه عمل صالح انه ليس من اهلك. زين. هاي مسألة. العامل المهم في الفشل والإخفاقات هو النخبة السياسية الحاكمة. المسألة الثانية اللي يعني هذه ما صار. أنا من يعني عندما أثيرت طبعا مو هذا الرقم، هذا الرقم يعني مضخم. نعم. ما أدري، يمكن يعني يمكن 20 مليون دينار أو أقل أو أكثر حقيقة، ما أتذكر. زين. قام بسرقة 16 مليار دينار وحكم غيابيا 15 سنة وموفق. أتذكر. زين. من أثيرت هاي القضية وأنا مستشار الأمن القومي، عملت لجنة. اللجنة برأت لجنة المشتريات. هي مشتريات 3 سيارات، هي الحقيقة 3 سيارات مصفحة. من هو الفساد مستشري في أركان الدولة. يا خرا شنو هذا سويت لجنة ثانية. أي. وهذا الشخص رئيس اللجنة هو أحد أعداء عبد الأمير باقر. زين. وهمين برأه. سويت ما اقتنعت باللجنتين. حلت للنزاهة وحلت بنفس الوقت إلى القضاء. زين. وانتهى هرب. شو تسوي؟ هرب. يا خرا شنو هذا هكذا. هسه ما قلت لي هو يقرب لك لو ما يقرب لك؟ إيه لا شقيقي. يا خرا شنو اي الآن هو الرجل يريد يرجع الأموال، لأنه هذا قانون العفو. اي. شمله خوش. زين. يرجع الأموال اللي حكم بها. القضاء العراقي حاليا مستقل؟ لا، مع الأسف فيه تأثيرات حزبية، في تأثيرات سياسية، في تأثيرات طائفية، في بعض القضاة يخافون، بعض القضاة عندهم تصفية حسابات، بعض القضاة حتى أنا أعلم بعض القضاة يتقاضون رشاوى. يا خرا شنو برجنسكي كان مستشار الأمن القومي للولايات المتحدة، فهل كان موفق الرباعي مستشار الأمن القومي في العراق؟ نعم. يعني نفس المستوى؟ إنما أفضل، لأنه التحديات التي أفضل من، بالتأكيد أفضل من برجنسكي. عجيب. نعم.